عاملين ايه؟ إنما أنت بضعة أيام، كلما انقضى يوم انقضى بضامن. عرفتوا احنا جايين نتكلم على ايه النهارده؟ النهارده من أهم الأساسات اللي احنا عايزين نحطها معانا في شنطة الرحلة اللي احنا هنمشيها سوا، وهو إدارة الوقت. وقد ايه إن الوقت ده مهم جدا، وبيه حاجات كتيرة قوي بتتحل، وبيه حاجات كتيرة قوي بنبدأ نستوعبها ونفهم احنا نشتغل بيها ازاي. جلسات كتيرة قوي بيجيلي يقول لي أنا فاقد الشغف، أنا مش عارف أنا عايش ليه، أنا مش عارف أنا موجود دلوقتي أعمل في الدنيا إيه. للأسف لأن الناس كلها بقت عايشة حياة روتينية، عاملة زي عجلة الهامستر، يصحى يروح الشغل يرجع ياكل ينام يشرب يصحى يروح الشغل يرجع وهكذا، ومش عارف إن في الآخر خالص في سبب المفروض يحطه كهدف حقيقي ورا كل حاجة هو بيعملها. فعدم وجود الهدف في حياتك ده اللي مخلي عندك عدم إحساس بقيمة الوقت اللي موجود، وهو ده اللي هتكلم عنه قدام. هتكلم عن الهدف بالتفصيل، بس النهارده جايه اقول لكم تعالوا ارجعوا للفطره وارجعوا للمركزيه، لان رجوعك للفطره اللي ربنا خلقك عليها هي اكتر حاجه هتريحك. انا بشتغل عشان ايه؟ عشان انا هويتي ايه؟ علشان علمي اللي انا اتعلمته ده انا هتسأل عليه. عملت بعلمك ايه؟ فدت الناس بيه؟ فدت نفسك انت الاول بيه ولا لا؟ قعدت قلت لفلان روح لمدام عطيات بكره، ولا قعدت واشتغلت وفعلا اديته من الحاجه اللي انت اتعلمتها وسهلت عليه اموره ويسرت امره لوجه الله؟ بتنام ليه؟ بتنام عشان ترتاح جسمك بس، ولا بتنام عشان ترتاح عشان تصحى عشان تقوم بكل اللي ربنا امرنا بيه؟ فيبدا في الاخر خالص انا مرجعيتي فين؟ انا بعمل كل ده ليه؟ ويبدا الوقت بالنسبه لك يتنظر له نظره مختلفه تماما، ويبقى اهتمامك للوقت اهتمام حقيقي في الاخر. وربنا لما قال لنا الصلاة على أوقاتها هو كان بيربينا وبيقول لنا اتعلموا النظام، اتعلموا ان الكل تاسك في حياتك ومهمة في حياتك ليها وقت. وخد بالك باركنسون قال في القانون بتاعه ان وانت بتشتغل خد بالك المهمة اللي انت هتحط لها تايم معين هي هتكسباند لغاية ما تملى التايم اللي انت اخترته. فانت بتركز جدا، حط لكل مهمة في حياتك الوقت المناسب ليه. هتكلم في الفيديوهين اللي جايين عن ازاي نخطط لوقتنا تخطيط جيد، وهتكلم ايه الحاجات اللي ممكن تسرق وقتنا عشان نقدر نعيش رحلة مليانة باستغلال صحيح للوقت، بنظرة جديدة للوقت، ونبقى مرتاحين فيه. استنوا.